وانا في الفيديو ده جاي اعرفك اذا كنت موهوب في التمثيل ولا لا، وازاي تطور موهبتك في التمثيل لو عندك، وازاي تمارس التمثيل لو مش عندك الموهبه، تتمرن فين، تروح تدرس فين. عايز تعرف انت موهوب في التمثيل ولا لا؟ احب اقول لك انت موهوب في التمثيل. اللهم لك الحمد والشكر. بالدليل اللي انت يا صديقي موهوب بالتمثيل. التمثيل بالذات دونا عن باقي الفنون هو متعلق قوي بالنفس البشريه، متعلق بالانسان. اذا انت انسان اذا انت تقدر تمثل، بل بالفعل انت اصلا مثلت كتير في حياتك. ياما وانت قاعد مع اصحابك وكنت بتحاول تبان ان انت مبتسم وبتضحك وفرحان، برغم ان انت من جواك بتعيط ومتدمر وهتموت كده ومتكسر حتت حتت حتت، بس مش عايز يبان عليك قدام صحابك. على العكس من ده برضو في ناس بتكون عادي، يعني المود بتاعها كويس، بس هي بتتصنع الحزن للوصول لاغراض تانية معينه. وافتكر كمان وانت صغير كنت بتتصنع العياط والبكاء والنحيب بسبب نتيجتك المدرسيه الزباله اللي تقرف، بس انت كنت يعني بتوفر اكت عشان ايه؟ عشان اهلك في البيت ما يزودوهاش عليك. الدنيا ملطشه معايا يا برنس. حركه جامده جدا كلنا مثلناها. كلنا متفقين ان احنا عندنا الفطره او البذره بتاعه التمثيل جوه كل واحد فينا. اللي بيفرق بقى ان الممثل بيعرف امتى يبداها ويبدا احاسيسه ومشاعره في الاحساس المعين اللي هو بيقرر يحسه، وامتى يفصل عن الاحساس ده. طب ده بيجي ازاي؟ بالتمرين. خلاص. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ بسم الله ما شاء الله. شغل يا ابني.